وتاني كاين سؤال واحد اخر تاني نلقاه بزاف في ال privé، خليني نهضر دقيقه. كاين بزاف نلقاه في ال privé، يقولوا لي على ال brushing يطيح لهم المشطه من يدهم، السيشوار ما يقدروش يتحكموا فيه. وحده قالت لي بلي شغل حبت تخدم عند حفافه، كانت تسحق وحده دير brushing، قالت لي غير رحت سياتني عاودت ما شدتهاش. قالت لي نسحق الخدمة هذه. وشحال من وحده تباصي من ال brushing. شوفوا، ال brushing séchoir يكون مليح يعني، والمشطه تكون مليحة تعاونك، وثاني la technique هي المهمه. لازم تكوني تعرفي كيفاش تخدمي بيهم، تتحكمي بالمشطة مع السشواغ في نفس الوقت، يعني ما يغلبك السشواغ ما تغلبك المشطة. يعني ال brushing هو عبارة عن تكنيك. انا نقول لكم لازم تدربي في الدار. درت لكم واحد الفيديو في يوتيوب وريت لكم كيفاش تدربي بين المشطة وبين السشواغ، كيفاش تقلبي بيناتهم زعما. دوك نقول لكم، bon، عن بالي دوك واش حنكون نهضر حيفهموني المبتدئات واللي يكونوا جربوا déjà خدموا، حيحسوا واش حنقول لهم. كاين اللي زعما كيما هكذا راه يدير في ال brushing، تروح تبدل الخصلة الاخرى، تهبط كيما هو راه يهبط هكذا ويدور، تقيس الشعر الاخر اللي خدماته يطلع للسما، تقيس وجه la cliente، تحرق لها la racine تاعها. ما تعرفش تدور هكذا المشطه ديالها، ما تعرفش، توجعها كتفها، يوجعها ظهرها، ما تقدرش تدور الشعرة هكذا وتمشي. فهمتوني؟ شوفوا هنايا عند les Japon tellement technique مهم بزاف ليهم. واش يحكموا؟ المشطه يتقلوها بقرعه ما والسشواغ. علاش؟ باش تولي تعلم la force. شوفوا، هذا déjà sport ليهم، فهمتوني؟ يعني ماشي ارفد مشطه ارفد سشواغ وروحي ديري brushing، فهمتوني؟ c'est pour ça لو كان زعما تروحوا ديروا هكذا تاذوا ظهركم، يدكم. لي موالفين les salons les brushings يعني يحكوا لكم المعاناة تاع الظهر والوقيف والاخر. شوفوا هاد les techniques راكم تشوفوهم، السيد دربوا عليهم. تيا شدي السيشواغ تاعك، شدي المشطه تاعك. شوفوا، ما رفدتش السيشواغ تاعها دقيقة مامون، شدت يدها وراهي تسيي تتحكم بين المشطه والسيشواغ. اول حاجة العفسة تضربي على المشطه، تحركي الخصلة هذه، روحي من هذه، كيما راهي ديري هي هكذا وحدك في الدار، في poupée ولا في شعر اختك ولا هكذا بيدك، هكذا هكذا هكذا. مع الوقت حتحكمي حتى الوقفه، ما نبانش ماش تبان الوقفة ديالهم، تكون رجل الامام ورجل الوراء، وتدناي غير بكتافك، ما طبسيش بظهرك وتهبطي وتطلعي، parce que كيف كيف حتوجعي ظهرك وراح تتعذبي مع الوقت، راح بالك يدك تتفعص كما نقولوا. شفتوا كيما قلت لكم؟ شفتوا كيفاش هي واقفة؟ المهم سيو دربوا هاد les techniques اللي شفتهم كاع في les vidéos، دربوا عليهم في الدار. عاودوا شوفوا الفيديو، نخلي لكم à la une. كما قلت لكم الوقفة هي المهمه. حنخلي لكم les vidéos هادوما à la une، شوفوهم مليح وسيو دربوا عليهم. اذا عندكم كاش اسئله، كاش عفايس ولا normal حطوهم، ما نقدرش نشوفهم كامل في ضربه، عن بالكم الضغط والاخر، mais اش كل ما نكون قاعدة جوية ساعتين نفتح les messages تاعكم ونجاوبكم. وهذا السؤال كما قلت لكم لقيته بزاف يتكرر. سيو طبقوا les vidéos تاعهم ورجعوا لي بالخبر، ماشي مرة ماشي زوج. الممارسه، الحفافه هي وشنو؟ ممارسة ومداومه، ما تكرهيش.